صليت ما صليت؟ لا، انا على جنابه. يا خيرك يا رب. والجنب ما يصليش. لو كان يقولوا لك غدوه عندك امر بمهمة تروح للغواط، وامر مش مهمة كاين فيها الصوارد، اللي السايق اللي يجي يديك يقول لك نتلاقاو على 5، انت راك نايض على 3، لاخاطش تقعد اسبوع ويطلعوا لك الحساب، يزيدوا لك في هذو عباك هذو ذك هذو هما القبلة، وهذه هي الرجولة، وهو الدنيا، وهو يقول لك activer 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 على روحك، دير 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 دير. رب العالمين لا شيء. هذا هو الإيمان. باش احنا مؤمنين، باش بالشهادة. قال بالشهادة، أمور الشهادة واش جاء؟ قال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمورها واش جاء؟ جاءت الصلاة. وين هي الصلاة الآن؟ كما تريدون أم كما يريد الله جل جلاله؟ شوفوا يا خاوتنا في الفقه واش رايكم؟ الكفار منا والمسلمين منا، والقتال قائم. القتال مش الرقاد، القتال قائم. وقال له ربي فإذا كنت فيهم فأقم الصلاة ولتأتي طائفة لم تصلي فليصلوا معك. سموها الفقهاء صلاة الخوف. قالوا العلماء، قالوا في الخوف والقتال والجهاد والرسام طايرة وما سقطش ربي عليهم الصلاة. قال لهم تصليوا حتى وانتم تجاهدوا تصليوا، وجماعة تعس وتحرس، وجماعة تصلي مع الإمام. يخرجوا اللي صلوا مع الإمام يولوا للعسة يصلوا ركعة ويولوا للعسة، واللي كانوا يعسوا يجي يصلوا ركعة أخرى مع الإمام ويسلم الإمام بتسليمتين، هما ركعة ركعة. بصح ما سقطتش الصلاة وهما في الحرب. انت ما عندك لا حرب لا والو، انت راك بايت تحت ال climatiseur في ال chambre نتاعك ولا تصلي ولا تحرك ساكنا. والمشكل عاونوني به نهضم، ما قدرتش نهضمها. يقدر الانسان يرقد في الليل، يرقد هو ما صبحش من غير صلاة، هو ما صبحش. هاو جا ملك الموت، هذاك ما يعرفش يزور ملك الموت، ما يعرفش، يعرف يجي يدي ملك الموت كي يجي هاك تعرف يقوم بالمهمة. توفته رسلنا وهم لا يفرطون. بعد هاو رقد، هاو قبض ربي عمره وذهب من غير صلاة. قال لي واحد الشاب، قال لي ادعي لي، قلت له الله يفتح عليك يا ولدي. قال لي انا الحمد لله اني معك في الجامع. قال لي ادعي لبابا. قلت له واش به باباك؟ قال لي 75 سنة ماهوش يصلي. يا خيرك يا ربي، يا خيرك يا ربي، 75 سنة. شاب الشعر وقل البصر وانحنى الظهر، خلاص ايام خلاص، وش ما زال ما سجدش لله تعالى سجدة. واعذر الله الى رجل، يعني ما صار عنده عذر. شكون هو اللي بلغ 60 70 سنة اعذر؟ وش هو عذره؟ سهل الدين نديرو كيما نحبوه، راح نخلدوا فيها هنا، نخلدوا فيها باموالنا والعقارات نتاعنا وحساباتنا والمشاريع نتاعنا، راح نخلدوا هنا. ديوها ديوها، يلا كي نموتوا نهزوها ندوها معانا لقبورنا. الصلاة، سيدنا عليه الصلاة والسلام هو في اللحظات الأخيرة يخرج في الألفاظ الأنفاس نتاعو الأخيرة ويغمى عليه ويروح، يغمى عليه غير هو يفطن. كانت كوة من ماء، واش هي الكوة؟ طاس وخرقة هكذا نقولوا نتاع قماش، يمسحوا له على الجبين ويفطن. يقول لهم الصلاة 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 وما ملكت ايمانكم، ويروح في الغيبوبة وهو يلفظ أنفاسه الأخيرة. نصليو كيما نحبوا احنا، والله غير شي عيب يعني. وهذه الصلاة اللي أنا نشوفوها، هذا الأنماط هذه والنماذج هذه، سمانة ما يصليش. علاش؟ كنت جنوب وما كانش عندي الوقت، غير في ربي اللي ما كانش الوقت، غير في رب العالمين ما كانش الوقت. رحت سافرت، والمسافر ما يصليش. ما كنتش في الدار كنت مسافر، والمسافر ما يصليش. والناس تصلي في الطائرة وفي الباخرة، وتصلي في القطار، وتصلي في السيارة، وتصلي في الليل، وتصلي في النهار، ويهبط من الحمار ويهبط من الجمل ويستقبل القبلة ويصلي. وما سقطتش علينا الصلاة لا في سفر ولا في حضر، ولا بليل ولا بنهار، ولا في أمن ولا في خوف، ولا في صحة ولا في مرض. نلعبوا وهو نايم جل جلاله، هو راه غافل.